تبع هلا طلع بيضربوا ليك بالادلب الجنوبي، هاي نزل على الخريطة. ضرب اتصال هذا بس ما اخذ عليه احداثيه مو عدة غارات جوية، طيران روسي، عدة روسيا غارات جوية، في يستهدف المساجد، في المساجد والضيع والحارات، ما العالم تحت الانقاذ، مدني كله مدني. ايش في عنا؟ ما في شيء عنا خالص. هاي ما طلع منها، ما طلع منها خالص. السلام.